شاومي 12 لايت، تليفون نازل فعلا لايت وسعره كمان لايت. التليفون ده نازل بامكانيات مختلفه عن اي فيرجن لايت نزلته شاومي قبل كده. شوفوا الحلقه دي لغايه اخرها عشان تعرفوا سعر التليفون ده الرائع جدا وامكانياته الجميله اللي بتناسب جميع الفئات. يلا بينا نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهارده، شاومي 12 لايت. يلا بينا. أعزائي المشاهدين، ازيكم؟ اخباركم يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر التكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. مع اني ليا تجربه سيئه جدا مع شاومي بالذات فئه اللايت، لان كانت اول تجربه ليا كانت شاومي 10 او 10 لايت، ولكن الظاهر ان الشركه عملت تعديلات واستحداثات جديده جدا في التليفون دوت او الفيرجن عامه اللي هو الخاص باللايت عامه، من حيث الكاميرا ومن حيث الشاشه ومن حيث البطاريه ومن حيث طريقه الشحن والسيرفيس نفسها والخدمات والفيتشر، وفي نفس الوقت الديفايسز اللي طورت منها داخل التليفون والعتاد ده. التليفون ده جاي بمواصفات رائعه وقويه جدا، غير ان سعره فعلا مقابل قيمه رائعه وتناسب الفئه المتوسطه ودون المتوسطه، واللي هتعرفوها ان شاء الله باذن الله في اخر الحلقه ديت. التليفون شاومي فعلا عاملاه بتصميم بريميوم جدا وشيك، بعكس الفئات اللي قبل كده من اللايت، وبتناسب جدا حتى صناع المحتوى ده على المستوى صناعة الفيديوهات او صناعة المحتويات، وفي نفس الوقت بتناسب الجيمرز عامة اللي بيحبوا يلعبوا جيم، وهنشوف ده واحنا بنستعرض التليفون مع بعضينا. يلا بينا نبتدي نستعرض التليفون دوت مع بعض، ولكن قبل ما هنستعرضه مش هنسى اوصيكم زي كل مرة، ما تنسوناش يا جماعة السبسكرايب مهم جدا، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. صندوق الوصف اسفل الفيديو دوت تلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا وامازون، بالذات جوميا عامله عروض على الموبايلات والاكسسوارز، خصومات كتيره جدا. خشوا خدوا فكره، ولو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. يلا مع بعض كلنا نبتدي نستعرض التليفون اللي معانا النهارده، شاومي 12 او 12 لايت. يلا بينا. وانا ماشي كده جزء جزء هبتدي استعرض نقط القوه بتاعته ونقط الضعف بتاعت التليفون ده. نبتدي اول حاجه بالاعلان. هو تم الاعلان في 9 جولاي او 9 7 2022، وابتدى يطرح للبيع التليفون ده في 11 7 2022. ابعاد التليفون دوت 159.3 في 73.7 في 7.3 ملم. الوزن بتاعه خفيف ودي نقطه قوه، 173 جرام. وطبقه الحمايه الاماميه من الجوريلا جلاس 5 ودي نقطه قوه. الفريم والظهر من البلاستيك، ولكن البلاستيك الشيك قوي زي ما انتم شايفينه في الصور. والتليفون دوت بيدعم ان انت تركب له شريحتين اتصال. نيجي بالنسبه لقوه الشاشه بقى ونقطه الشاشه، ودي نقطه ارتكاز قويه جدا من النوع الاموليد، 68 مليار لون مش مليون، ودي حاجه قويه جدا. الريفريش ريت بتاعه او معدل التحديث 120 هرتز، حاجه برضو قويه. الشاشه دولبي فيجن، حاجه قويه اكتر، ويدعم الاتش دي ار 10 بلس، حاجه قويه كمان. النتس بتوصل ل 950 نتس، ودي حاجه نقطه تحسب ليها جدا بالذات في فئه اللايت. مساحه الشاشه دي 6.55 انش بقوه استحواذ 88.2%. ريزولوشن الشاشه 1080 في 2400 بكسل بقوه 402 بي بي اي، ودي برضو نقطه قوه قويه جدا. طبقه الحمايه الاماميه من كورنينج جوريلا جلاس 5. اما بالنسبه للبلاتفورم او الاوبريتنج سيستم هنبدا بيه الاول، الاندرويد 12، وهيبقى مطعم بالواجهه الام اي يو اي 13. نيجي بالنسبه للبروسيسور، وده نقطه قوه، هيبقى من شركه كوالكوم سناب دراجون 778 جي 5 جي مش 4 جي، نقطه قوه. المعتمديه بتاعته 6 نانومتر، زي ما احنا عارفين ده اوكتا كور او ثماني النواه. الاربع انويه القويه من او بدرجه 2.4 جيجا هرتز كيريو 670، ده المسمى بتاعها. اما الاربع انواع الموفره للطاقه فهي بقوه 1.8 جيجا هرتز كيريو 670، وده المسمى بتاعها برضه. نيجي بالنسبه لوحده الجي بي يو او وحده الرسوميات، ادرينو 642 ال. للاسف دي نقطه ضعف جايه، ما بيدعمش تركيب كروت ميموري، ولكن التليفون ده فيه ذاكره 128 و256 جيجا بايت.
من النوع اليو اف اس 2.2 ودي نقطه ضعف. اما الرامات فهو نوعين من الرامات، لا اما 6 جيجا بايت رام دي مع ال 128 او 8 جيجا بايت رام مع ال 256 وتنزل برضو مع ال 128 حسب اختيار حضراتكم للفئه اللي انتوا عايزين تشتروها. نيجي بالنسبه للكاميرات ودي نقطه قوه. الكاميرا الرئيسيه العريضه 108 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.9 نقطه قوه، بتدعم البي دي اي اف والاوتو فوكس والاو اي اس نقطه قوه. والالترا وايد او الزاويه العريضه 8 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2. نيجي بالنسبه للكاميرا الماكرو دي او الدبث دي 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. التليفون ده من نقطه قوته بيدعم بدول ال اي دي فلاش دبل او دول تون، في 2 تون يعني، فلاش اللي هو الابيض او وفلاش الاصفر حسب الاختيار لما تيجوا تصوروا. بيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. الفيديو بيدعم لغايه تصوير ال 4K نقطه قوه 30 فريم بير سكند، وطبعا بيدعم ال 1080 بفريمات 30 و60 و120 فريم بير سكند ودي نقطه قوه. كاميرا السيلفي في المنتصف في الاعلى نقطه قوه جميله جدا، عباره عن ثقب بسيط او هولي بانش في المنتصف في الاعلى صغير جدا، وبقوه 32 ميجا بكسل في فئه اللايت. انا عايز اقول لكم يا جماعه ان النوت 20 الترا الكاميرا السيلفي بتاعته 12 ميجا بايت وده الترا فلاج شيب. دي الكاميرا ديت عريضه فتحه عدسه 2.5 بتدعم الاي اف الاوتو فوكس ودي برضو حاجه قويه جدا، وبيدعم تصوير الاتش دي ار وتصوير البانوراما. الفيديو بيوصل بس تصوير لغايه 1080 بكسل بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للسماعات نقطه قوه برضو ودي ستيريو ودول سبيكر من الاسفل ومن الاعلى. دي في اللايت يا جماعه، كل المواصفات دي اللي انا بقولها وبفكركم ده في اللايت مش في الفلاج شيب، لكن للاسف ما بيدعمش تركيب الجاك اللي هو 3.5. نيجي بالنسبه لوحدات بقى الكوميونيكيشن. الواي فاي باحدث حاجه، البلوتوث 5.2، الجي بي اس دول باند ومدعم بقوه جدا، الان اف سي ديبند اون الريجون ودي موجوده، الانفراد موجوده، الراديو للاسف مش موجود، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز، جميع السنسورز الموجوده في فلاج شيب موجوده في دوت. البصمه بس هي اللي تحت الشاشه واوبتيكال مش جانبيه ودي برضو نقطه قوه. البطاريه ودي نقطه ضعف لصغرها ولكن بيدعمها طبعا الشحن السريع اللي معاها. البطاريه السعه بتاعتها 4300 ملي امبير، ولكن معاها فاست تشارجنج 67 واط بيشحن 50% في 13 دقيقه بالظبط و100% تقريبا في 25 دقيقه بالظبط. من النوع كويك تشارج 4 بلس والباور ديليفري 3.0. الالوان اللي بتنزل منه الشياكه قوي اللي انا عارضها في الصور، البلاك واللايت جرين او الجرين اللي شكله شيك قوي واللايت بينك وبيخاطب فئه طبعا السيدات. والاستعراض النهائي او سعر التليفون ده في النهائي بيساوي بالمصري حوالي 9500 قبل الجمارك والضرائب، يعني ممكن يوصل له 10 او 11 وده في اللايت طبعا بعد غلو الاسعار. يبقى ان انا اقول لكم ان هو واخد على منصه انتوتو يعني نقط عاليه جدا لدرجه ان هو وصل ل 528905 نقطه ودي حاجه كبيره جدا على مستوى اللايت نفسه او على مستوى فئات او فيرجن اللايت نفسه اللي بتصدرها شاومي. وبالتالي التليفون ده يعتبر من التليفونات الرائعه جدا في الفئه السعريه ديت وفي الفئه دي بالذات. حتى الان التليفون ده لم يعلن امتى نزوله مصر، ولكن طبعا عقب اعلانه ان شاء الله باذن الله هيتم مخاطبه الشركه، يمكن تبعت لنا تليفون ديمو نقدر نعمل له انبوكسنج واستعراض ليه ان شاء الله باذن الله. لغايه ان احنا وصلنا لنهايه الحلقه، يا رب تكون الحلقه دي عجبتكم يا جماعه. قولوا لنا تعليقاتكم وتحت امركم طبعا في الكومنتس هنرد عليكم على طول. ما تنسوناش، مش هنسى اوصيكم زي كل مره، ما تنسوناش السبسكرايب اللايك الشير في كل مكان والكومنتس. فعل زر الجرس عشان على طول يجي لك نوتيفيكيشن او الارم بالفيديوهات بتاعتنا اول باول ان شاء الله. صندوق الوصف ما تنساش تبص عليها تلاقي فيه لينكات من شركه جوميا وامازون، خش وخد فكره عن المعدات واشتريها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم واسفين على الاطاله وسلام عليكم.